أهلا وسهلا فيكم مشاهدينا، معكم الشيف ليلى. اليوم رح نحضر قدامكم كيف تعملوا الكنافة بطريقة كتير سهلة. المكونات متوفرة عندكم بالبيت. حضروا الفيديو واعملوا لايك وكومنت قبل ما نبلش. بطنجرة بضيف 3 أكواب من الحليب، 4 ملاعق كبار من السميد، ملعقة كبيرة من السكر، وملعقة كبيرة من الزبدة. بحرك المكونات مع بعضها منيح لحتى نوصل للقوام اللي شايفينه. لما تبلش تغلي بزيد ملعقة كبيرة من مية الزهر وملعقة كبيرة من مية الورد. منطفي تحتها، وبهالوقت بكون محضرة صينية البيركس بدهنها بالزبدة، برجع بضيف فوقها كعك مطحون. من بعدها بضيف المحتوى مثل ما نكون شايفين، لازم تكون كلها على ذات المستوى. وبالأخير برجع بضيف كعك مطحون. طريقة عملها للكنافة كتير هينة، ما بتاخد أبداً كمان وقت معكم بالتحضير، ومكوناتها متوفرة عندكم بالبيت. من بعدها بضيف 100 جرام من الزبدة، بكون بهالوقت محمية الفرن، بفوتها بقلبها لمدة ربع ساعة تقريباً حتى تحمر مزبوط، برجع بطفي تحتها. من بعدها نبلش بتحضير القطر. بطنجرة بضيف 1.5 كوب من السكر مع 1 كوب من المي. من بعدها بضيف ملعقة صغيرة من مية الزهر وملعقة صغيرة من مية الورد. لما تبلش تغلي بنطر عليها 5 دقايق، وبرجع بضيف رشة ملح الليمون، وهيك بصير جاهز القطر. بهالوقت رح يبين عندكم فيديو كيف تحضروا سمون بالحليب، وفيديو تاني كيف تعملوا كيك كتير لايت. فوتوا جربون كمان، كتير رح تحبون.